السلام عليكم. بعد ما شفنا في الحلقة اللي فاتت رؤوف ترخص فيه ايه وتقول له اخي قلت لك ما تزيدش تتبعني وما تزيدش تدور بيا. مشاكل كاع اللي يصاولي على جالك، واش ما فهمتش في كلمة خطيني. الحلقة هذه زيد يروح لها للدار خاوتي. وجهه صحيح، واش راح نديرو له؟ لصقه يا محينك باتكس. يمد لها ال dossier نتاع باباها، ايا تلقى فيها برية من رؤوف. كي تفتح البرية تقراها يقول لها رؤوف ديريني جارك، ديريني خوك، ديريني ami تاعك، المهم ما تبعديش عليا، اقعدي تحكي معايا. عباك ملي بلوكيتيني ما لقيتش كيفاه نهضر معاك. لصقه وحلاب خوتي. نشوفوا مروه وهي جاية تنهج وفرحانه وتقول لخالتها هاو جاي رؤوف راح يهضر معايا وقال لي عندي هضره معاك. تقول لها وش من هضره؟ تقول لها راح يطلب يدي. يطلب يدك إيه. ان شاء الله بربي. هذا يجي رؤوف يقول لها شوفي مروه انت راكي اختي ما نقدرش نتزوج بيك. تقول له انا بنت خالتك مانيش اختك. يقول لها يتسمى انا ما بغيتش نجرحك بصح انت راسك تاع تيز، شوفي انا ما نحبكش وما نقدرش نتزوج بوحده ما نحبهاش. تولي تنوض تبكي وتقلب الدنيا وتروح تعيط بالتليفون صاحبتها ليليا وتقول لها شوفي، تقول لها دبر راسك لازم آية تخلصها غالية. ولا غير مليحة خاوتي، آية تخلصها غالية. أيوم بعدين نشوفو أحمد يجي صاحبه المحل يقول له والله غير راني مسافر وراه عليا الحال ومحتاج à tarte لبنتي عندها عيد ميلادها. واسمها حقا؟ قولي عيد ميلاد سعيد ريتاج. خطرة جاية dédicace ريتاج. خطرة جاية خاوتي direct لا ريتاج لا والو ريتاج. يقول له يا ودي هيا معليش هاي. يقول له بلوشي ثاني من عندنا. يقول لي ليا ماركي عندك l'anniversaire نتاع ريتاج. تولي تماركيها كيما هكذا. وانا هذه ما ارتحتلهاش خاوتي، يعني هذه ما تدخلش القلب، عندها واحد النظرات يا لطيف بسم الله الرحمن الرحيم. تولي تروح الآية تشوف فيها وتعاود تطلع، تخليه يفوت الوقت تعاود تروح لها تقول لها آية ولا غير راح الحال ومنا محتاجة tarte ال fiançailles تاع وحدة وراه عليها الحال وكون يعرف حمدها ويزعكني ويحاوزني بصح انتيا مرت وليدو، معليش نمسح فيك الموس. تقول لها هي معليش. اي من بعد تولي تجبد المكونات وتبدا طق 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 طق. السلام عليكم. كيفية عمل كعكة في 5 ثواني. هذو باين تفرجوا الملخص تاع الحلقة الأولى خاوتي. يولي كي يجي السيد باه يديها يولي يلقى مكتوبة فيها fiançailles. كيفاه fiançailles؟ أنا قلت لكم عيد ميلاد تاع بنتي طفلة صغيرة. هاتي ديريها لي في l'emballage وخليني نروح يرحم والديك. أيا يروح ومزعف. هو الخلاص ما خلصهاش. نشوفوا آية عند المحامي يقول لها باللي أختك باغية تبيع الدار وباغية دير الفريضة وهي الدار اصلا راهي مرهونه. ايوا زكي لي سكرو مازال مرندف مع ماريا بيكذب عليها ويقول لها في سبحان الله نهار واحد قبل ما نعرف نوصل ليلة الفجر ربي يعطيني مرة صالحه. قلبك عامر بالايمان. سكب لي حياتي قبل هكا وانا صليت هكا. ايوا نشوفوا نسيم بعد ما صدم عليه يعقوب يولي يعرف باللي ام لينا راهي خلصت له الدراهم اللي déjà كان يسالهم صاحب ايدير. ميرسي جاكوب الهيبة يا وليدي. وبعد شوفوا نسيم قريب يبول تحته من الخلعة، تولي تقول له خلاص انسى. يقول لها كيفاش ننسى كان حاب يقتلني، كيفاش ننسى كان حاب يقتلني، كان حاب يقتلني. ايا ونور فجأة اكتشفت باللي راهي زلة في المسلسل، راحت للمراية وقعدت تتأكد. نتوما نسا كامل فيكم العفسة هذه خاوتي على بالي. ومن بعد تروح عند عماد وتقول له على بالك اليوم واش كاين، اليوم عيد ميلادي ولازم تخرجني لبرا في الليل نحتفلوا بعيد الميلاد. يقول لها هي وراه المشكل. تولي تفرح وتولي تدغدغ وتقول له اضحك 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 اضحك. هاي يولي في الليل يدير لها surprise، يغمض لها عينيها ومن بعد يقول لها افتحي. تولي تلقى داروا لها عيد ميلادها ثم في الدار، يطيح لها ال moral تحزن. ومن بعد يصوني الباب ويخرج عماد ويلقى جابوا لها colis لمرتو نور. ومن بعد يفتحوا هي تحسب هو اللي جابه لها، تلقى بلي بعثوا لها واحد. باين باللي قالب خوتي ولا غير شفتني ملاك الرحمة. ديما تكون غير جميلة وبنتها المصفاره. قولوا لنا رايكم في التعليقات.